السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم أعزائي الكرام؟ إن شاء الله كليتكم زينين. التقيكم ب vlog جديد وإن شاء الله يا ربي ينال إعجابكم. اليوم الجو كلش بارد ومثلج، وحبيت أراويكم اليوم أجمل وأروع vlog من حيث المواصلات عبر السفن الكبيرة من دولة لدولة. خلي أراويكم وخليكم وياي. هسه دا نصعد راويكم من الأعلى المحطة الرئيسية اللي هي دائما تتواجد بها كل المسافرين. هذه هي السفينة العملاقة، وهذه هي المحطة الرئيسية. هاي طبعا كل اللي متواجدين هنا. Wie bitte? Fahren sehen das noch wegen jetzt, oder? Nein, nein, aber ich mache Film im YouTube. Ich bin YouTuber. Okay. Ja, genau. Und heute mache ich einen kleinen Film vor meiner Schau. Hier, genau. Ja. Warum fahren Sie nicht nach Norwegen? Nein, ich fahre nicht, aber nur einen kleinen Film vor meiner Schau im YouTube. Ich bin YouTuber, deswegen. Okay. Ja. Gespannt. Danke schön, nett von Ihnen. Schönes Tag. Danke, gleichfalls. Tschüss. Tschüss. هذول الالمان بيسالوني تيجي تسافر ويانا؟ قلت لهم لا، اني يعني YouTuber واحب يعني اعمل klein Film، يعني فيلم صغير لمتابعيني. شوفوا اخوان، مثل ما تشوفون المحطة الرئيسية، هذه هي المحطة الرئيسية وهذه هي السفن. طبعا السفن كلش عملاقة، يعني عملاقة لدرجة ما تتصورون، وهاي تسافر لكل الدول. وهسه راح اراويكم المحطة من الداخل والمسافرين. واخيرا قربنا للمحطة. هنا المدخل، راح ادخل هسه واراويكم من الداخل. هذا الداخل، والشيء الاروع والاجمل المدفأة صايرة تحت المقاعد للناس المسافرين. شوف شيء حلو، كلش حلو، كاسبين المساحة بهذا الشكل، تدفئة من التحت ومقاعد من الأعلى، شيء حلو كلش حلو. هنا يصير قطعة تذاكر، وأيضا هنا يصير الاتجاه تبع السفر. هاي المحطة مثل ما تشوفون، والإنارة تبع أعياد الميلاد، شيء حلو كلش حلو. هذا المصعد أيضا، هاي المدرجات أيضا اللي حاب يصعد. الأجمل والأروع الإطلالة اللي موجودة بهذا الشكل، الإطلالة اللي موجودة بهذا الشكل، أي وهي تكون دائما على الباخرة، وتكون دائما بهذا الشكل، وشي حلو كلش حلو. هاي مقاعد الجلوس، طبعا نوعا ما تكون دافية لكونها صايرة على التدفئة مثل ما شرحت لكم. وهنا أيضا موجودة معلومات كافة عن التذاكر وعن كيفية السفر. خلي نصعد فوق ونراويكم الطابق الثاني. من الأعلى يكون على هذا الشكل، وهذه هي المقاعد للمسافرين عبر السفن البحرية. اكو ايضا منفذين للسفر، المخرج الاول هو بهذا الجانب، يكون دائما على اليسار. هذا المخرج اللي يطل دائما على السفينة. السفينة نوعا ما توقف أيضا هنا، ونوعا ما أيضا توقف على اتجاه اليمين. هذه هي السفينة. طبعا أكو مخرجين مثل ما شوفتكم، المخرج الأول والمخرج الثاني. أيوة، هو هذا المخرج الثاني اللي مطل على السفينة. هذه هي السفينة اخوان. غالبية الناس يسافرون عبر السفن البحرية لكون الناس دائما يحبون السفر، يجربوا بكل أنواعه، مثل بالطيران أو بالسفن أو يعني بأي طريقة تكون دائما شيء حلو ويكون مرفه للناس المسافرين. هذا المخرج وهاي قطعة تذاكر يكون بهالشكل، وهذا السفينة يا أخوان مثل ما تشوفونها واضحة بالصورة. هذه هي المقاعد، ودائما يكون الاطلالة على هذا الجانب. الواجهة الأساسية اللي تكون دائما هي على السفن. أما الاطلالة الثانية تكون على هذا الشكل، ومثل ما تشوفون المسافرين اللي دا يروحون ودا يغادرون عبر السفينة. هنا موجودة أيضا السفينة. هذه هي السفينة يا أخوان اللي موجودة بالمحطة الرئيسية. طبعا سفينة عملاقة وكبيرة، يوجد بها مقاهي ومطاعم وإلى آخره. موجودة على هذا الشكل السفينة اللي يغادرون بها دائما كل المسافرين من جميع أنحاء العالم. أما تكون دائما من هذا الجانب أيضا السفينة لها اطلالة حلوة، مثلا تكون بهذا الشكل، وأيضا هي تكون على هذا الشكل. تحتوي هذه دائما السفينة أخوان على مقاهي ومطاعم وإلى آخره. هذه هي المحطة الرئيسية أيضا من الأعلى، وهذه هي السفينة. والسفينة الأخرى اللي تكون دائما على الجنب الأيمن. أما قطع التذاكر يكون في بداية المدخل على الجانب الأيسر. هاي ورود أيضا احتفالات أعياد رأس السنة، متواجدة بكل ألمانيا وبكل مكان موجودة. راح أصور لكم أيضا من الأعلى إلى الأسفل على هذا الشكل وعلى هذا المكان والأجواء الحلوة. إن شاء الله يا رب استمتعتوا بهذا ال vlog، اشتركوا بالقناة وخلوا like، وأي شخص حاب يسألني بأي vlog بخصوص اللجوء والرحلات والإقامات إن شاء الله ما أخلي قصره وياكم. أخوكم سفير، في أمان الله. هذه هي السفينة العملاقة يا أخوان، مثل ما تشوفون واضحة بالصورة المطاعم اللي بيها، وأيضا المقاهي، صالات الألعاب متواجدة داخلها، حتى مسبح موجود على متن هذا السفينة العملاقة. تفاصيلها موجودة أيضا باللغة الألمانية على مدارها. أحلى شيء النداء تبع السفر، صار النداء وقت الإقلاع عبر السفينة. طبعا هاي السفينة حتى تنقل جميع السيارات الحديثة لكونها كبيرة، هي أيضا هاي السيارات اللي موجودة مثل ما تشوفوها.